بعد كل رحلة من رحلات أمد، يزداد إدراكنا لقزمة الإنسان وصغر الحجم الذي يشغله في هذا الكون. إنه ما يزيد من إثارتنا وحبنا للتنقل والمغامرة واكتشاف آفاق أخرى جديدة، ويدفعنا إلى السفر إلى ما وراء البحار. لطالما هزنا الحنين وشملتنا الرغبة لزيارة الأرخبيل الذي يقع على بعد بضع كيلومترات عن سواحلنا المغربية. هذه المجموعة من الجزر البركانية القريبة نسبياً من بعضها البعض، والتي لم تطفو أحداثها من المحيط إلا منذ 1.1 مليون سنة فقط، أثارت فضولنا فقررنا زيارتها. انطلقنا إذن لاكتشاف هذه الجزر السبعة الغامضة. جزر وصفها هوميروس بالبركة، ووصفها الرومان بالغنى، ووصفها العرب بالخلود. لماذا هي مباركة؟ لماذا هي غنية؟ ولماذا هي خالدة؟ ذلك ما سنحاول اكتشافه خلال سفرنا هذا ومقامنا بهذه الجزر، عسى أن تنكشف أمامنا أسرارها، أسرار جزر الكناري. Les îles Canaries, je crois qu'on a une histoire passionnante. C'est toujours les mystères de où, quand, comment ils ont été habités par la première fois. Et en plus, aux Canaries, on a plein d'interrogations qu'on n'arrive pas encore à résoudre. Ça va venir, mais on a beaucoup d'interrogations. We have no doubt today that the origin of the Canary Islands it's from the north of Africa. Al huevito, que nos marchamos. Pero por investigar, aquí en Canarias, quedan miles y miles de temas. La recherche, elle est très loin d'être finie. Et en plus, je crois que c'est un monde très riche au niveau de la culture et qui n'a pas été recherché comme il devrait. Uno de los grandes problemas que tenemos en la investigación de las islas está precisamente relacionada con las diferencias culturales en cada una de ellas, que no nos permite establecer las debidas comparaciones entre una y otra, sino que cada isla es como si fuese un mundo en pequeño que tiene necesidad de estudiarse por sí solo. Realmente las personas lo que necesitan aquí es dormir, ¿no? Dormir y protegerse del frío que hay en la noche. Pour moi, c'est toujours présent que quelques jours, ça arrivera en éruption. L'éruption peut être assez importante. Couper le nord de l'île, toutes les infrastructures, etc. Ça peut arriver parce que ça arrivait d'un an passé assez proche, 2000 années, la dernière éruption très importante. Todas las islas tienen una arqueología y una bioantropología que bien tiene un origen común, pero que a lo largo de los siglos desarrolló una serie de culturas diferentes en las islas. Il y a encore un grand champ pour exploiter, un grand champ pour étudier et pour extraire des questions intéressantes pour enrichir en cette manière notre offre et notre culture. The islands have a great potential for exploration and for endeavors. Todo el corpus de topónimos canarios de origen guanche tenían una morfología bereber. toutes les têtes rides, roulino, roulawen, une porte en Canaries.
يقع أرخبيل الكناري في المحيط الأطلسي قبالة السواحل الشمالية الغربية لقارة إفريقيا، ويتكون من 7 جزر رئيسية بالإضافة إلى مجموعة من جزيرات أصغر حجماً. تبعد أقرب نقطة للسواحل الإفريقية من جزر الكناري ب97 كيلومتراً. بدأت جزر الأرخبيل تنبثق من أعماق المحيط بعد أنشطة بركانية متعددة ابتدأ مسلسلها منذ 23 مليون سنة. حدث أقدمها منذ 20.6 مليون سنة بالنسبة لجزيرة فويرتيفنتورا، و15.5 مليون سنة بالنسبة للانزاروتي، و14.5 مليون سنة لجران كاناريا، و12 مليون سنة بالنسبة للاغوميرا، و11.6 بالنسبة لتنريفي. وكانت أحدثها جزيرة لابالما ب1.77 مليون سنة، والهيرو ب1.12 مليون سنة. أدى متوسط عمر هذه الجزر واصطفافها على المحور الجنوبي الغربي والشمالي الشرقي بطول نحو 500 كيلومتر إلى فرضية وجود بقعة ساخنة تتحرك فوقها الصفيحة التكتونية الإفريقية ببطء نحو الشرق. يعود أصل سكان جزر الكناري إلى أمازيغ شمال إفريقيا. كانت بعثة الملك يوبا الثاني ملك موريتانيا لجزر الكناري سنة 40 قبل الميلاد سبباً في معرفة الرومان لهذه الجزر، كما عرفها الفينيقيون والقرطاجيون من قبلهم والعرب من بعدهم. لقد احتفظ بلينيوس الشيخ على كتابات الملك يوبا، وعندما عثر الرومان على تلك الكتابات المحفوظة استدلوا على مكان الجزر، حيث يذكر بلينيوس أنها كانت تضم كلاباً كبيرة الحجم، وهو السبب في تسميتها بجزر الكناري التي تعني جزر الكلاب باللاتينية. بعد سقوط الإمبراطورية الرومانية غرقت جزر الكناري في نسيان تام دام نحو 1000 سنة، عاش خلاله سكانها حياة سلمية لكنها بدائية، انقطعت معها كل علاقة ولم تستأنف إلا بحلول القرن ال15. بعد عدة محاولات خجولة للاقتراب من الأرخبيل بدأت حملة عسكرية لغزو جزر الكناري. استمر هذا الغزو ما يقارب قرناً من الزمان، منذ وصول جان دي بيتنكور إلى الجزيرة سنة 1402 حتى سنة 1496. كان في الافتقار إلى الوسائل الاقتصادية من جانب الغزاة وندرة الثروة في جزر الكناري والتي لم تحفز الملاحين الأوروبيين تفسيراً لقوة المقاومة التي أبدتها الجزر ضد المستعمرين الإسبان. أخذ الغازي ألونسو فرنانديز دي لوغو القائد العام للساحل الإفريقي بدعم من الملوك الكاثوليك فرديناند أراغون وإيزابيلا القشتالية الجزيرة بعد أن سحقوا السكان الذين عارضوا بشدة غزوهم هذا. كان ذلك سنة 1496. تم توجيه الكثير من الناجين منهم إلى العبودية وإرسالهم إلى شبه الجزيرة الإيبيرية، في حين أن الذين بقوا في تنريف ساروا على ملة الغزاة وطريقة عيشهم. منذ ذلك الحين تم إنشاء ووضع مراكز عسكرية متقدمة في الموانئ. تطورت مدن جزر الكناري وأصبحت مزدهرة لاستفادتها من الإمدادات التي تقدمها السفن التجارية الإسبانية وهي في طريقها إلى القارة الأمريكية. بذلك صار الأرخبيل منطقة إلزامية للمرور إلى العالم الجديد لسببين اثنين: كونه في مركز التيارات البحرية المساعدة على الملاحة، وكونه القلعة الغربية الأخيرة لأوروبا.
بين عامي 1492 و 1498 استغل كريستوف كولومب هذه البيانات الجغرافية الجديدة ليقيم محطات توقف تسهل رحلاته المختلفة نحو أمريكا. داخل هذه البناية التي كانت مقر إقامة أول حاكم للجزيرة، أقام كريستوف كولومب خلال مقامه بالأرخبيل سنة 1492 حين كانت إحدى سفنه تخضع لبعض الإصلاحات. أصبحت جزر الكناري بعد ذلك حلقة وصل مهمة بين أوروبا والعالم الجديد والمكان المفضل لتجارة الرقيق. وصارت للأرخبيل وظيفة تجارية تهم كل البحارة المتنقلين بين قارتي أفريقيا وأمريكا. خلال القرون التي تلت الغزو الإسباني عرفت جزر الكناري ازدهاراً كبيراً، حيث كان اقتصادها في ذلك الوقت يعتمد على إنتاج السكر والنبيذ. في الفترة ما بين 1830 إلى 1870 مع تزايد الطلب على الأصباغ المسوقة تجارياً، انتشرت تربية الحشرات القشرية التي تنتج حمض الكرمينيك المساهم في الحصول على خضاب ذي لون أحمر مشرق. فبدأ الأرخبيل يعد بمستقبل أكثر أماناً، خاصة بالنسبة لأفقر السكان. حوالي عام 1850 اكتسبت زراعة الموز التي شهدت نمواً كبيراً بهذه الجزر أهمية كبيرة، حتى صار الإنتاج الرئيسي للأرخبيل وأهم صادراته، حيث بلغ ذروته مع بداية القرن العشرين. هذه الطفرة الاقتصادية لجزر الكناري ارتكزت تدريجياً على السياحة التي أصبحت القلب الاقتصادي للأرخبيل. بأكثر من 80% من إجمالي الدخل المستمد مباشرة من الخدمات السياحية، تعيش جزر الكناري على مناخها وجمالها الطبيعي، وذلك منذ 1880. إن أناس جزر الكناري يفخرون بتاريخهم وتراثهم ويحتفلون بكرنفال يحيونه كل عام يجذب إليهم أكثر من 16 مليون سائح سنوياً من شتى أنحاء العالم. كرنفال جزر الكناري موسم للبهجة والانشراح والموسيقى، وعيد مشبع بالمرح والمسرات، تزدان فيه شوارع الأرخبيل بالألوان وتعم فيه الفرحة كل الأرجاء. يشارك أهل جزر الكناري كبيرهم وصغيرهم في هذا المهرجان، فتخرج عائلات بأكملها من منازلها مقنعة ترتدي لباسا تنكريا وتشارك الحشود التي تملأ شوارع المدن احتفالها. واحد من أكبر المهرجانات التقليدية العالمية، لكن ما يميزه هو أن كل جزيرة تحيي مهرجانها الخاص. هكذا تنجح كل جزيرة مع سكانها في جذب المزيد من الزوار، لكن سر هذا النمو يكمن أيضاً في تعقيد وخصوصية كل جزيرة. لذا قررنا القيام ببعض الأبحاث لمعرفة المزيد من أسرار الأرخبيل من خلال استكشاف كل جزيرة وما لديها من خصوصية وعالمية.
بدأنا رحلتنا بتوقفنا في جزيرة غران كاناريا التي تسحر الزوار لما لها من جاذبية استثنائية. غران كاناريا التي تعني كناريا الكبرى باللغة الإسبانية جزيرة تقع في المحيط الأطلسي وتكون إحدى جزر أرخبيل الكناري، ثاني أكبر جزيرة في الأرخبيل من حيث عدد السكان بعد تنريف ب850 ألف نسمة. بسبب تنوع مناظرها ومناخها تتم مقارنة غران كاناريا وتشبيهها بقارة مصغرة مساحتها تبلغ نحو 1560 كيلومترا مربعاً بارتفاع حوالي 1956 متراً. ثالث أكبر جزيرة مساحة وارتفاعاً في الأرخبيل. يعتمد اقتصادها بالدرجة الأولى على السياحة. في كل مكان منها مناظر طبيعية مختلفة خارجة عن المألوف بتضاريس بركانية استثنائية، مما جعل منظمة اليونسكو تعترف بالجزيرة كمحمية للمحيط الحيوي. لكن غران كاناريا تحتوي أيضاً على كنوز ثقافية حقيقية، من ضمنها مواقع أركيولوجية كثيرة لا تزال شاهدة على تاريخ سكانها الأوائل الذين عاشوا لقرون في وئام مع بيئتهم. شعوب لم تسلم من مخالب الافتراس والاستعمار. هذا الانغماس في حياة أولئك السكان الأصليين أثار اهتمامنا وألهب فضولنا ودفعنا للنبش في تاريخ هذه الجزر، وذلك لمعرفة المزيد عنها خاصة أثناء فترات ما قبل التواجد الإسباني. في هذا الفضاء الشبيه بسطح القمر والبعيد عن ضجيج المدن قررنا بدء تحقيقاتنا بشأن السكان الأوائل لجزر الكناري. بمنطقة أغويمس جنوب شرق لاس بالماس بحوالي 25 كيلومتراً وجدنا موقعاً استثنائياً، مكان يضم ثروة من الكنوز التي تزيد من عطشنا للمعرفة. على طول هذه المنحدرات تتواجد نقوش صخرية جد مهمة معروفة باسم لوس ليتريروس. كانت هذه العلامات هنا في انتظارنا في متناولنا. يبدو أن هذه النقوش تتطابق وتلك المكتشفة بالأطلس المغربي. كيف أمكن ذلك؟ Évidemment, c'est la même écriture, c'est l'écriture libyco-berbère. On reconnaît les signes qui sont utilisés de cette écriture. بالتأكيد إنها نفس الكتابة الليبية البربرية، حيث ندرك ذلك بفضل العلامات التي يتم استخدامها في هذه الكتابة، وكذلك بفضل العادة والطريقة التي كانوا يمارسون بها الكتابة. والعلامات ليست كلها متطابقة في جميع المواقع. هناك الكثير من التباين، خصوصاً أن هناك الكثير من الحروف الهجائية. بعد أن قمنا بالتصنيف أدركنا أخيراً أنها نفس الكتابة. هناك اختلافات يمكن رؤيتها في النقوش الصخرية بجزر الكناري، خاصة وأنها كثيرة ومتعددة. إنها كثيرة جداً في جزيرة الهيرو وغران كاناريا ولانزاروتي وفويرتي فينتورا، وأقل من ذلك بكثير بلاغوميرا وتينيريفي ولا بالما. نحن نتشارك مع المغرب هذه النقوش، حيث نجد بالشمال المغربي النقوش الليبية، أما النقوش الليبية البربرية فنجدها خصوصاً بالجنوب والأطلس الكبير. هذا الموقع المكتشف منذ عام 1882 من أهم مواقع الصخور في غران كاناريا،
يضم مجموعة كبيرة ومتنوعة من الأنماط والصخور المنقوشة، مجسمات ومصغرات وكتابات ليبية أمازيغية وإيديوغرامات وأنماط هندسية. لقد تم منذ فترة تسليط الضوء على العلاقة بين سكان غران كاناريا وسكان الأطلس، وقد ظهر ذلك من خلال قصة جزر الكناري لتوماس أرياس مارين دي كوبا سنة 1694، والذي وصف عادات سكان الجزيرة الأصليين قائلاً: كانوا يعرفون جيداً قصص أسلافهم الذين عاشوا بين ظهرانيهم، ورووا حكايات عن الجبال الصافية في إفريقيا الأطلسية من خلال استعارات الحمائم والنسور. غادرنا هذا المكان الغني بأثارات الكناريين الأوائل نحو موقع آخر لا يقل أصالة، موقع لاغوانشا. على بعد كيلومترين فقط شمال غالدار يقع تراث مهم لسكان الجزيرة الأصليين، مقبرة تعود إلى القرن ال11، مقبرة لاغوانشا. تيميلوس لاغوانشا بناء دائري كبير من حجارة. سنة 1936 كشفت الحفريات الأثرية عن آخر مكان لاستراحة نبلاء سكان كناريا الأوائل. في هذه المقبرة المسماة بالمقبرة الملكية والمبنية من كتل ضخمة من الحمم البركانية، تم العثور على 42 جثة للسكان الأصليين. بالموقع أيضاً حوالي 30 مبنى أثرياً آخر في هذا الموقع. في هذا الفضاء يتم الحفاظ على العديد من الهياكل الجنائزية. لقد تم تفسير هذه التلال الجماعية الكبيرة على أنها قبور عائلية دفن بها أفراد الطبقة الحاكمة لمجتمع السكان الأوائل في غران كاناريا. أثارت هذه القبور إعجابنا بأشكالها، لأنها تكشف لنا عن النظام الاجتماعي الهرمي الموجود بين سكان غران كاناريا الأصليين. إن بحثنا حول هذا الموضوع يقودنا إلى موقع آخر أعلن عنه أيضاً أنه ذو أهمية ثقافية لمساهمته العلمية ودوره في الإطار الكرونوثقافي للسكان الأصليين، ولا سيما لحالته الجيدة الحالية. في قلب مدينة بويرتو دي موغان تقع قرية كانيادا دي لوس كاتوس، مكان به دور من حجارة قطنها عدد مهم من سكان جزر الكناري الأصليين. منطقة كانيادا دي لوس كاتوس الأثرية هي عبارة عن مجموعة رمزية لأركيولوجية ما قبل الفترة الإسبانية بالجزيرة، والتي تتكون من مواقع مختلفة كانت تشكل مركزاً واحداً. إنه منجم ساحلي يقع في نقطة استراتيجية اختارها السكان القدامى للجزيرة لظروفها البيئية الجيدة: مياه جارية دائمة، تربة خصبة، ظروف جوية جيدة ومناسبة للفلاحة، ثم القرب من الساحل الذي يوفر العديد من أنواع الكائنات البحرية التي تساهم في التغذية. هذا ما يتضح من البقايا التي عثر عليها خلال الحفريات الأثرية والتي سمحت بتأريخ أنقاض القرية، عصر يتوافق مع الفترة الغالية الرومانية غالو-رومان في باقي أوروبا. هذه المجموعة المعمارية الواسعة
تتكون من العديد من المنازل والأقبية والمقابر، حيث لا تزال ترى بها 7 دور بحيطان من حجارة وعلى شكل صليب، وهو بناء نموذجي للسكان الأوائل منتشر خلال تلك الفترة، إضافة إلى 6 أقبية طبيعية و9 أقبية استعملت للدفن و25 تيميلوسا جنائزيا. من أفضل المواقع المحفوظة في الجزيرة، والذي يخفي كنزا تاريخيا حقيقيا. ازداد فضولنا فقررنا معرفة المزيد عن هذه المباني الجنائزية وطريقة عيش الكناريين الأوائل، لذا اتجهنا نحو المنتزه الأركيولوجي لمايبس. هذا الموقع الأركيولوجي المتواجد بسطح ملتو عقيم قاحل هو الأكثر تمثيلاً للجزيرة بنحو 700 قبر. يتألف على العموم من حقل لحيمة بركانية حديثة قذفتها براكين عديدة منذ أكثر من 3000 عام. تتخذ قبور أو تيميلوسات هذه المقبرة شكلاً مخروطياً يبلغ قطرها أحياناً 8 أمتار وارتفاعها 3 أمتار. بداخلها نوع من الصناديق المصنوعة من الحجر، حيث تودع الجثة التي يتوافق حجمها وقامة المتوفى. معظم القبور خضعت من أعلاها للمسات بأحجار ملونة، عموماً أحجار حمراء أو صفراء تتناقض مع بقية البناء. تم تحديد أقدم المقابر هنا بنحو 1300 سنة. وراء غابة تمضبة الصنوبرية وعلى تدفق بركاني كبير بمنظر قاحل خلاب، أعلن الموقع موقعاً أركيولوجياً ذا أهمية ثقافية سنة 1974. إلى قيمته الأثرية الواضحة تنضاف الطبيعة الجيولوجية المثيرة للإعجاب التي تمثلها الحمم البركانية والفلورا المرتبطة بها. منتزه أثري استثنائي يحكي في صمت عن عالم السكان الأصليين لهذه الربوع. هذه المباني الجنائزية تجعلنا لا نعتبر الإنسان الكناري الأول إنساناً بدائياً كما هو شائع، بل لديه تنظيم اجتماعي خاضع للتسلسل الهرمي. Parfois, quand on parle aussi de l'histoire des Canaries, et cette relation des conquéreurs, de la conquête, la société indigène. في بعض الأحيان عندما نتحدث عن تاريخ جزر الكناري والعلاقة بين المستعمرين والمجتمع الأصلي، فإننا نعتقد تلقائياً أن السكان الأصليين شكلوا مجتمعاً مسطحاً وبدائياً. طبعاً تلك فكرة خاطئة، لكن الحقيقة أن المجتمع الأصلي كان معقداً للغاية. كان هناك تسلسل هرمي مع وضع اجتماعي مختلف. كان هناك النبلاء والنخب الاجتماعية، كما أن الكتابات التاريخية تشير إلى السكان، إضافة إلى فئة المنبوذين مثل الجلادين أو أولئك الذين هم على اتصال بالدم كالجزارين مثلاً. حتماً هناك الكثير من الأسرار التي تحيط بالسكان الأوائل لجزر الكناري وتجعلنا نحتار في أصلهم ولغتهم وطريقة حياتهم قبل الغزو الإسباني. هناك الكثير من الألغاز تتراكم حول هؤلاء الأسلاف الكناريين الذين يجعلوننا نندهش لما هم عليه من غموض. لذا قررنا زيارة أحد أكبر المتاحف المخصصة بالكامل لأسلاف جزر الكناري، موقع يجمع كل الأشياء الأثرية الموجودة في جميع الجزر وأشياء من الحضارات الأخرى التي لا نعرف بعد مصادرها. إنه متحف كناريا.
يقع متحف كناريا بقلب لاس بالماس دي غران كناريا في الحي التاريخي الشهير في بيجيتا. هناك كان لنا موعد مع محافظة المتحف. صباح الخير، مرحبا بكم في متحف كاناريو. يحتوي المتحف على مجموعة كبيرة من لقا تتحدث عن تاريخ الأرخبيل بأكمله، موضوعة في قاعات العروض الضخمة. ها هي أكبر الاكتشافات الأركيولوجية التي تحققت بالجزيرة خلال هذا القرن والقرن الماضي في متناولنا. متحف جزر الكناري نافذة على السكان الأوائل الذين جاءوا إليها من شمال إفريقيا في القرن الأول بعد المسيح. عاشوا بجزر الكناري حتى القرن الخامس عشر، حيث جاء القشتاليون لغزوهم. السكان الأوائل كانوا أمازيغاً، وبهذه القاعة يمكنكم أن تروا كيف كانت مساكنهم آنذاك. مثلاً هنا، هذا النموذج المعروض يبين أن المساكن كانت عبارة عن كهوف. يتعلق الأمر بكهوف اصطناعية حفرها أناس القرية بواسطة أدوات من حجارة. خارج الكهوف كانوا يبنون مساكنهم من حجارة. هذه الدور صنعت من حجارة منحوتة بسقوف من خشب. لقد كانت الصناعة الخشبية تكتسي أهمية كبيرة داخل هذا المجتمع. مثلاً، لازلنا نحتفظ ببعض الأبواب التي كانت تستعمل لإغلاق المخازن. هذا الباب الذي ترون أمامكم من خشب الصنوبر. هنا بجزر الكناري لا توجد معادن، لكن السكان الأصليين استخدموا أدوات من صخور بركانية، لأن جزر الكناري تتكون من صخور بركانية، خصوصاً صخر الفونوليت أو البازلت. لكنهم استخدموا تلك الصخور البركانية المسماة بالسبج، والتي تستخرج عموماً من المناجم. أنتم ترون أن معظم الأدوات من تلك الصخور البركانية، لكن أهم هذه الأدوات هي المعاول. إنها تصنع من البازلت، الصخرة الأكثر صلابة بجزر الكناري. تستعمل لحفر المناجم ولحفر الكهوف التي يعيشون بداخلها أو التي يستعملونها كمخازن لحفظ المحاصيل. استخدام حتى يزرقان زند غالبا هي الحمزة مازيرت. بالتأكيد إنها تشبه تلك المستعملة بشمال إفريقيا. في كل المساكن القديمة عثر الأركيولوجيون على مثل هذه الأداة المستعملة لطحن الحبوب كالقمح والشعير للحصول على الدقيق. كانت الحبوب تمثل الغذاء الأساسي للإنسان الكناري الأول. هؤلاء الكناريون الأوائل كانوا منظمين في مجتمعات فلاحية، وأداة الطحن هذه كانت ضرورية في حياتهم. لذلك ففي كل مسكن نجد هذه الأداة الضرورية والمهمة لديهم. تعتبر عملية الحفظ بغران كناريا عملية جيدة، لأنه داخل الكهوف تسمح الرطوبة ودرجات الحرارة بحفظ كل المواد العضوية. هنا مثلاً نرى التين المجفف وحبوب القمح وأنواع أخرى من الحبوب كالشعير والعدس أو خضار أخرى. Seeds of lentils and another legumes. لقد جلبت كذلك بعض الحيوانات من شمال إفريقيا، نذكر منها الماعز والأكباش والخنازير وكذلك الكلاب. لقد جيء بالماشية من شمال إفريقيا، خاصة من المناطق الأمازيغية.
إنه أمر واضح. لقد عرف ذلك بفضل الدراسات الجينية التي أقيمت على حيوانات جزر الكناري. في الواقع، فمعظم الحيوانات التي لا تزال تعيش اليوم بجزر الكناري لا تزال تحافظ على جزء مهم من جينات ماشية الأمازيغ. From goats, sheep and pigs, they obtain also the leather. تستخدم جلود الماعز أو الأكباش أو الخنازير للحصول على الجلد الذي تصنع به الملابس والقفف ويلف به الموتى. كما تلاحظون، فهذه استعمالات متعددة للجلود. مثلاً، هذا جلد ناعم رقيق، وهذه جلود لاستعمالات أخرى، وهذه أخرى مزينة بشكل رائع. كل هذا يبين النظام المجتمعي والرتبة في السلم الهرمي لمرتديها أو مستعملها. Apart from leather, they also employed rush fibers. Rush fibers grow in very humid. كذلك تستعمل ألياف أوراق النباتات التي تنبت في الأماكن الرطبة. تصنع منها الحقائب والسلال لحفظ الحبوب أو الطعام. وتصنع الحصائر التي تفرش على الأرض داخل البيوت. نلاحظ أنواعاً كثيرة ومختلفة من المنتجات التي تصنع من أوراق النباتات ومن الجلود. إنها المهمة الأساسية التي تلقى على عاتق النساء، وهذا ما يبين أن هذا المجتمع يتكون من أشخاص ذوي اختصاصات. يمكننا كذلك أن نلاحظ أنهم منظمون ويتقاسمون المهام فيما بينهم. الساكنة التي تعيش بالساحل تتغذى على الأسماك وفواكه البحر. هؤلاء السكان هم في الغالب صيادون. من الملاحظ أن بعضهم رجالاً ونساء يعانون من نوع من المرض يسمى بالعرن السمعي. نرى ذلك هنا. إنه عظم يتطور داخل الأذن، وهو أمر شائع عند ممارسي الصيد بالغوص. In this case, probably they were people specializing in fishing because they suffer this kind of illness. نحن لا نعرف إلا القليل عن ديانات أسلاف الكناريين، لكن الأكيد هو أنهم يبجلون كل ما له علاقة بالخصوبة. هذه التماثيل التي تراها هنا أغلبها تماثيل نسوية من المحتمل أن تكون لها علاقة مع الخصوبة، فبهذا المجتمع تكتسي الخصوبة أهمية كبرى. كثير من الأطفال يموتون قبل بلوغهم سن الرشد، لذلك للخصوبة والولادة أهمية كبرى بهذا المجتمع. هذا ينطبق على خصوبة الأرض وعلى الأمطار. كثير من التماثيل المعروضة هنا تمثل رمز الخصوبة. هذا التمثال هو المشهور بكل الجزيرة، يمثل معبود الكناريين الأوائل، الآلهة طارا. جسم هذا التمثال مصبوغ بالأحمر حتى العنق. بعض هذه التماثيل تمثل نساء حوامل. نجد مثل هذه التماثيل بكل دور السكان الأصليين. سنرى الآن كيف يهيئون جثامين الموتى. حين يتوفى أحدهم يلف في جلود الحيوانات أو بطبقات من ألياف النباتات. الحالة الجيدة التي تبقى عليها الجثة بعد لفها هكذا، وهي مومياوات طبعاً تثير الدهشة، لأن الجثة تبقى داخل الكهف معرضة للرطوبة ولدرجات الحرارة اللازمة لحفظها وحفظ الطبقات التي تلفها.
all the body and all the layers that cover. لذلك فنحن نملك مومياوات بجران كاناريا، لكنها ليست كمومياوات مصر. هذه مومياء طبيعية، مومياء تمثل حالة استثنائية. لا شك أن الجثة لشخص ذي مرتبة عليا في المجتمع، لأنه ملفوف في طبقات عديدة، ولأن كل الطبقات من جلود. الأمر يختلف عن جثة أخرى ملفوفة بطبقات أقل. لا، ليس هكذا. هنا تحنط وتحفظ داخل الكهوف، لأن الرطوبة ودرجات الحرارة تسمح بحفظ الجثث. الآن سنقوم بزيارة قاعة استثنائية، حيث تعرض بعض جثث الكناريين الأوائل. لا تخف. In this room you can see more than 800 skulls. هناك أكثر من 800 جمجمة بهذه القاعة، وهذا تفسره الأسباب التالية. نهاية القرن التاسع عشر اهتم الأركيولوجيون بسلالة هذه الشعوب. كانوا بحاجة لدراسة أشكال وجوههم وجماجمهم، لهذا جمع المتحف هذه المجموعة التي تراها هنا. لقد أقاموا العديد من النظريات التي طالها النسيان اليوم. اليوم تستعمل هذه الجماجم للدراسة، كدراسة الأسنان مثلاً. فدراسة الأسنان تعطينا فكرة عن النظام الغذائي المتبع في المجتمع، كما تمكننا من معرفة الأمراض المتفشية أثناء تلك العصور، ومن فحص الصدمات المترتبة عن العنف آنذاك. وقد اكتشف أن العنف الجسدي كان وارداً في هذا المجتمع. As you see, many of the teeth from that people were full. يبدو أن معظمهم فقدوا أسنانهم خلال حياتهم، لأن نظامهم الغذائي غني بهيدرات الكربون. فالحبوب والتين تحتوي على نسبة كبيرة من هيدرات الكربون، وهو ما له تأثير مباشر على الأسنان. لكن من يعيش في الساحل ويتغذى أكثر على الأسماك تكون أسنانه محمية من التسوس. إذن فأسنان من يعيش في الساحل تكون محمية أكثر من أسنان من يعيش داخل الجزيرة. have a lot of fluor that protect the teeth against caries. So people who live near the coast had got less caries like that people who lived inside of the island. الحاكم سقسح حماسن شمال افريقيا دارنا حدي تيميليوس قيسن سيبيلتور، ولكن كان كلشي بوزيسيون فويتال حقي ارن زرا كلشي قوره كان اوريزونتال لو درسني لا لو ساركوفاج. إزدادت لك الفكرة عن مثل القضية. لقد جاء هؤلاء السكان الأوائل في القرن الثاني والثالث بعد الميلاد، فترة يجب أخذها بعين الاعتبار، كما يجب الأخذ بعين الاعتبار ظروف حفظ الجثث. يمكن أن يكون التابوت غير ضروري بشمال إفريقيا، لكنه ليس كذلك بجران كاناريا. So perhaps some of these pieces could be lost in north of Africa and not in Gran Canaria. يجب كذلك ألا ننسى أن من حلوا بالجزيرة قد تأقلموا مع بيئتهم الجديدة. إذن فتطور هذا الشعب هنا على امتداد أكثر من 1000 سنة يمكنه أن يكون مغايرا لتطوره بإفريقيا. هذا الغطاء هو لإغلاق الجذع ويستعمل لتغطية التابوت. بعد ذلك يصنع تيمولوس لدفن الجثة. لقد وجد هذا بشمال جران كاناريا بأغايتي. إنه التابوت الوحيد الذي وجد بالمنطقة. إنها حالة استثنائية.
في أحد أجنحة المتحف وضع فخار سكان جران كاناريا الأصليين الذي وصل إلى أعلى مستوى من الكمال في الأرخبيل، سواء من حيث الأشكال والديكور، مما يدل على مستوى أعلى من الثقافة. أشكال مختلفة بها ألوان استخدمت كعنصر زخرفي حصري من قبل النساء، تباينت أنماطها وأشكالها بشكل رائع غير عادي. راضون نسبياً عن هذا الاكتشاف، وعلى الرغم من أننا نعرف الآن أن أسلافنا بجزر الكناري جاءوا من شمال إفريقيا وخاصة من المغرب، فإن الوضع في جزر الكناري لا يزال معقداً للغاية. ومع ذلك فهو يكتسي أهمية خاصة، لأن الثقافة واللغة الأصلية للسكان الأصليين قد ضاعت مع الاحتلال الأوروبي. هذا ما يعقد قدرتنا على معرفة المزيد، لكننا لن نتوقف عند هذا. بدافع الحاجة الشديدة لاكتشاف الحقيقة وإرضاء تعطشنا للمعرفة المستمرة، يستمر بحثنا لمعرفة المزيد، ولا تزال كثير من الأسئلة تدور بأذهاننا. كيف وصلوا إلى هنا؟ منذ متى بدأوا تعمير الجزيرة؟ وهل جاءوا جماعات؟ اقتناعاً منا بأننا لن نكون في نهاية مفاجآتنا، لا تزال جزر الكناري تخفي الكثير من الأسرار التي لا يزال يتعين علينا اكتشافها. فها هي المغامرة قد بدأت للتو.